السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى. غنحاولوا نديروا واحد الإطلالة من خلال هذا الفيديو على تركيب الكراسي بالمركب الرياضي بطنجة ابن بطوطة كما نشاهد من خلال هذا الفيديو. تقريبا بلغات واحد المرحلة متقدمة، وكيتلاحظ من خلال الكراسي طغيان اللونين الأزرق والأبيض، بحيث أن المنصة العلوية أو الطابق العلوي للملعب هو اللي كتقوم فيه عملية تثبيت الكراسي. وكيتلاحظ كل ما اتجهنا إلى الأعلى كاين واحد الطغيان ديال اللون الأبيض، وبالعكس كل ما اتجهنا نحو الأسفل كاين طغيان ديال اللون الأزرق. إذا كيفاش غنترقبوا المدرج الأوسط والمدرج السفلي الصغير؟ واش غيكون فيه طغيان ديال نقدروا نوصلوا حتى 100% من الأزرق؟ انتظر التعليقات ديالكم باش تصوروا معنا كيفاش يمكن الشكل ديال الملعب يكون من حيث الكراسي الشكل العام. شكرا على الوفاء ديالكم، إلى اللقاء.